هي لازم تسموها سندويشة عمر بنص الليل. انا كل ما بحط راسي على المخدة لازم ما اقدر اني نام، يعني لازم يحل علي الجوع ولو كنت اكل قبل ب10 دقائق. قمت من هالفرشة وطلعت كل شيء موجود بهالبراد، لقيت بس هالقطعة صفيانة من الزبدة. جيبوا جبنة حلوم وصفوها بمقلاية على الزبدة وقلوهم لحد ما ياخذوا هذا اللون، يعني قبل ما ينحرقوا بشوي. شكلي ما رح اندم اني قمت من فرشتي وعم ساوي هالاكلة. على فكرة متابعيني على اليوتيوب بقى لي 10 متابعين لصير 10000 متابع. مين حيتابعني ويحط لي like على هذا الفيديو؟ وهلا جيبوا ليمونة. هي السندويشة انا هلا اخترعتها، بس انتم بتعرفوا ان انا عندي حس الشيف، يعني ما بخترع شيء يكون مو طيب. رح احط 4 حبات، رح ادعم. شوفوا كمان شو لقيت بالبراد، والله حتى هي لقيتها بالبراد، والله ما نزلت اشتريت شيء. رح اقطعها كم شقفة رح صف عليها. كمان رح احط شوية بابريكا، يعني على كل شيء فطور عم بحب احط سمسم، فيعني رح احط ان شاء الله تطلع طيبة. والشطه لا يخلو الامر، شوي يعني لا تكتروا كثير. رح سخنها وجيبها. كل مالي عم حس انه انا عندي حس الشيف بالفطرة. قيمها 1,000,000 من 10، كلكم روحوا جربوها.